الغير المنقى والغير المقشر، والذي يعني تأكلونه في الطاكوس الجزائري. بصحتكم بصحتكم يا ذباب عبلة. ماشي الرجال، حيدوا لهاد الجهة، الشعب الجزائري حيدوا لهاد الجهة، خليوا لي ذباب عبلة، لأنه لا يستحيل تكون مواطن تعرف ما تفعله وانت كتشيد لواحد النظام يهينك يوميا، إلا إذا كان يؤكلك الجزر في الطاكوس. ما يمكنش تدافع على تبون إلا ما كنتيش كتاكل الجزر في الطاكوس. والجزر لسوء حظكم أيها العبلاويين كتاكلوه ما مقشرش ما مغسولش، يعني عفن في عفن في عفن. لذلك فأنتم وعقولكم عفن وتعلقون تعليقات عفن. وأبرنوس سعيد غادي يعاود يربي التصلة ديال التواصل ديال الجدر ديال النوافذ ديال الأبواب ديالكم. أنا أحذركم، راه إلا طلب شي واحد فيكم الكيستو بغيت نوزق، أقسم بالله سأمرغ كرامتكم في التراب. راه عندي ما يكفي باش نخليكم تمشيو على كرشكم. ستغادرون هذا اللايف وأنتم يعني الكرش ديالكم ملتصقة بالأرض. صافي؟ يا ترى يا حبيبي يا ترى. واحد سميتو تيتو، واحد الحمار سميتو تيتو، واحد تيتو هذا داير روسيا مع ديال الجزائر وداير ها ها تيتو، ها ماشي ها ها. راه قال لكم لافروف الحمار البغل، قال لكم لافروف دولتكم بدون قيمة ولا وزن. الحيوان الجحش الحميد شراي سنوس، قال لكم لافروف أنتم دولة بلا قيمة ولا وزن، وانت مازال كدير الراية ديالو وكديرها باش انتهى معاه، باش داير بحال هذاك اللي كيقول لهم انا والقايد كنشدو مليون، باش انت قوية البغل الحيوان الجحش، باش قوي انت. باش انا كنقول لك لافروف كيهين في التصله ديال التواصل ديال الجدر ديال تبون ديالكم، بن سلمان كيهين في الجدر ديال التواصل ديال النوافذ ديال تبون ديالكم، الكاف اهانتكم اهانه ما بعدها اهانه. ثلاثة ديال الدورات نتاع كاس افريقيا ما غتنظمش في الجزائر. طلع لي ناقشك بلاتي تا نقول ما في جعبتي، ما دابا ماشي ديال النقاش بلاتي، وخليك معايا خاي من الصالح الحرة، خليك معايا وباحترام. انا كنقول لكم انا لست هنا لاهين احدا او كرامة احد، ولكن راه كلشي واجد هنا. يتطاول شي واحد يحاول يلعب فيها شيكور، سأمرغ كرامته وكرامة نظامه وتبونه وشنقريحته في التراب. وحتى عبله نتاعو، عبله نتاعو غادي نمرغها، داكشي نتاع انيطا وداكشي نتاع فيلاج اللفت، كلشي واجد هنا، كلشي صافي. والجزار كلشي واجد ابن عمي. غنوكل لكم الجزر اليوم، والجزر ديالكم راه ماشي غنقول لكم غير كلوه، غادي غير تاكلوه، وستلعقون الجزر اليوم معي هنا. تيتو العبيط، تيتو العبيط مازال كيعلق، تيتو الغبي، تيتو الغبي، تيتو الغبي، يا على غبائك يا تيتو. ودير واحد، شوف دير واحد الكارو ديالو هكا مصور هكا، زعما راني كماي عندي. طز هي اللي غيدافع على تبون، طز هي اللي غيدافع على الجزائر واللي غيطلع الجزائر وغيوقف الجزائر على رجليها. بكم اخوتي انا والله العظيم الا لا تسلم. الجزائر غتبقى غادية على كرشه على كرشه حتى تجي في النيجير. ها هي غادية، راه غادية للنيجير، ماشي غادية زعما جغرافيا، لا غادية في الاوضاع، النيجير والسودان. انا جاي لكم على ذاك الموضوع، انا جايكم غير خليك معايا. اذا ابن عمي غادي نمشيو للفقرة الثانية والخبر الثاني. الخبر الثاني يقول، بلاتي نشوف الفيديو في الفيسبوك واش راه مزيان، لان كنحطوا الفيديو في الفيسبوك باش كنخليوه يتحرك شوية. عاد كنجيو، لا، لان شي مرات كنبدا بالتيك توك، كنمشي للفيسبوك. دابا نشوفوا واش راه محرك مزيان. مزيان، ما بيش ماشي حتى لتما، ولكن مزيان. فين كنا عمي؟ حفيظ دراجي المعلق العبيط الشيات رقم واحد للنظام الجزائري، والذي قال بالمناسبة في حوار منذ 3 أيام أنه يعني باغي يولي رئيس نتاع الجمهورية. من حقك، لأن شفت أنا واحد لابس واحد الكرافطة فيها 7 متر، قال لهم ننزل عليا الوحي غنترشح، مشاو شدوا الوراق ديال الترشح. قال واحد المهم، شفتوا داك المترشحين للرئاسة الجزائرية، شفتوا شكون كيترشح، شفتوا، باش ما تقولوش كنظلموهم، راه شفتوا النوع ديال البشر الذين يقدمون ترشيحاتهم الى الجمهورية. اخواني، الا كان شي واحد عنده واجد يصيفطوا لي، الله يرحم لكم الوالدين، نضحكوا شوية. الاخوان مرة اخرى الله يجازيكم بخير، انا كنعلمكم بان غادي نحتاجكم بزاف. انا والله العظيم كنتكل على المساعدة نتاعتكم. اللي يقدر يدير شي مساعدة يكون واجد، اللي عنده 2 تليفونات ملي نطلب شي حاجة الله يستر عليكم، ديروا شي بحث في تيك توك وصيفطوا ليا في الميسنجر، في ال privé ديال تيك توك، صافي، في ال privé ديال تيك توك، صيفطوا لي في ال privé تاع تيك توك باش نكون حاضر. اذا الدراجي قال لك سيدي حتى هو غيترشح، مزيان الله يعاون. اذا داك الشيء علاش راه يشيت النظام العسكري لشان قريحته، عيا ما يتكلم على داك الشيء الانجازات، وبان ثمة كولسه وعوسسه، وبان الجزائر غادي تنظم 2025 والمغرب والقجاع وما الى ذلك، والمنافسه غير الشريفة. البارحة ابن عمي جاب واحد الخبر، حفيظ دراجي اعلن في مقاله منشورة على الجزائر 24 يقول ما يلي. يقول ابن عمي بان الرئيس الحديث او الجديد نتاع الفاف المسمى صادي ما غاديش يترشح، غادي غيسحب الترشح ديالو. شتي دوك القوالب ديال داك راه سحب الترشح من البريكس، بغاو يديروها حتى في الكاف. غير هادي سبقوا، هادي فاقوا شوية بكري، ماشي حتى وقع اللي وقع، لا لا بن عمي وقع اللي وقع، وقع الذي وقع، صافي. الوزن ديالكم في افريقيا بان. الشعب الجزائري اقولها بدون شماتة فيكم، اقولها شماتة في النظام الذي حاول ان يبردعكم لسنوات. صفر. الوزن نتاع الفاف، الاتحاد الجزائري لكرة القدم، ونتاع دولة الجزائر، الدولة، لأن الدولة اللي ما تجيبش الأصوات، الدولة اللي ما تجيبش الأصوات للرئيس نتاع الفاف نتاعها، يعني دولة ضعيفة. دولة الجزائر بالفلوس، بمانديلا، بجنوب إفريقيا، مولاي إدريس الله يحفظك الحبيب، شكرا مولاي إدريس، جابت 14 صوت امام الاتحاد الليبي. ليبيا ما عندهمش البطولة بن عمي، فراسكم ما فراسكمش. سماره الله يحفظك، شكرا سماره، شكرا من تاني. واش فراسكم الاتحاد الليبي ما عندهمش بطوله كره قدم؟ فين غيديروا البطولة مساكن؟ ليبيا راه حفتر مع ديباباه، مع كذا مع كذا. شكرا مالك، شكرا مالك. الاخوان اللي كيصيفطوا les cadeaux شكرا، واخا ما كنقراش سمياتكم كما قلت لكم البارح راكم معقولين، نردها لكم ساعة الخير. ماريا الله يحفظك، شكرا. بغيت نركز بزاف مع الموضوع باش ما نبقاش الله كنشكر فيكم، المهم كنشكركم كاملين جملة واحدة. الاتحاد الليبي ما عندوش البطولة بن عمي، وجاب 3 أضعاف الاصوات ديال الاتحاد الجزائري. وفي هذا الشيء تاع التنظيم بالامس حفيظ دراجي قال لك بان الجزائر تنسحب من سباق التنظيم. شكون حكها؟ القجع مول الكولسه والعوسسه والجوسسه، ال champion احضر مولاي ادريس العاز. القجع. غنقولها لكم نيشان بالطايطاي، انتم هادشي عارفينو عارفينو، وانا غنقولها بالطايطاي. اللي حك لكم النيف مع التراب هو فوزي القجع، بالسكات ما كيهضرش. الاعلام نتاعنا ما كيهضرش، التلفازات نتاعنا ما كتهضرش، ما كاينش خبر. حك درتي 6 ولا 7 د الملاعب، خسرتي الملاير، جبتي مانديليتو، درتي الشان، درتي البان، درتي الخان، وفي الاخر درتي اخان. علاش؟ لان القجع قجعك بالطايطاي، بلا ما نديرو ديك اللغة الدبلوماسية ولا، وانما هو في اطار القجع قجعك. يا تبون يا شنقريحه يا نظام الجزائري العبيط، القجع قجعكم واحد واحد. القجع على قلة حجمه وصغر اسمه، راه ما عندوش سميه طويلة، السمية عنده فيها 4 الحروف، القجع. عييتو طيروا من المقالي، خسرتوا الملايير ديال الفلوس غير في التنظيم. خالد العروي الله يحفظك بن عمي، خسرتوا الملايير ديال الفلوس في التنظيم نتاع الشام ونتاع البطولة المحلية والبطوله اقل من 17 سنة، اقل من 99 سنة، الالعاب العربية، الالعاب الذاتية، الاولمبية ديال الفرانك، سميت هذيك ديال الزبل ديال وهران، داكشي درتو في وهران، سميت هذيك العاب متوسطيه ياك. هادشي كامل باش تديو كان 2025، باش تربحوا كان 2025. وجاء القجع فقجعكم. اودي انا خايف دابا، غير دابا هادشي راه مازال ما كاينش خبر رسمي، خايف غير ملي يجي الخبر الرسمي صدق ما كاين والو من داكشي، وغيوليو يضحكوا عليا. ماليش اش غيديروا فيا، لطيفة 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 لطيفة. انا غنهرب من تيك توك اخوتي. المهم عندك غير يكونوا داروا لنا شي contre خطه ويصدق الجزائر هي اللي داتها في 2025. انا ما غاديش نعاود نرجع لتيك توك. المهم الاخوان التحقوا بيا اليوتيوب، التحقوا بيا الفيسبوك، والتعليقات غادي نبلوكي التعليقات، غندير بحال مصطفى بوسبير، لان خواف راه حتى انا غادي نخاف ديك الساعة، غادي نولي جبان بحال بوسبير. لان علاش كتكون جبان؟ كتكون ما محزمش، ما تيقش في راسك. ايوا ملي غندير داك الزبله بن عمي لا يقدرها، قولوا امين الاخوان، قولوا اللي يقدرها. يا ربي ما تحشمنيش يا ربي، يا ربي الكرامة ديالي هي داكشي. شوف انا اقسم بالله خوتي، انا اللي عندي الكرامة ديالي، انا خوكم سعيد برنوس والله العظيم فيه غير اغنان اغنان، راه حتى الميزان والو، زعما شي قوة شي تمجهيد والو، طلق الصنطيحه والكرامة. حمدناك يا ربي وشكرنا يا ربي ما تحشمناش يا ربي. المهم ما علينا نرجعوا نطنزو داك الساعة، اللي بغا يوقع يوقع، نبردوا الغدايد دابا، ايوا يوقع يوقع، واخا تديها الحبشة. فيفانا مرحبا بنت عمي، مرحبا، واخا تديها الحبشة بن عمي. المهم ما علينا، ما الذي حدث بن عمي؟ عبد الحفيظ الدراجي كيقول بأن الجزائر سحبت. هل سحبت أم تم إرغامها على السحب؟ عاقل عندك البرنامج ديال هل سقطت أم أسقطت الطائرة، ديك الطائرة ديال 11 سبتمبر، هل سقطت أم أسقطت؟ ودابا هي هذه، هل سحبت أم أسحبت، تسحبت؟ لا بن عمي، المغرب 2025، السنغال 2027، البنين يا جدك، البنين، البنين يا جدك، البنين، البنين غادي تدي 2029 والجزائر ما غاتنظمش. هما اش قالوا؟ قالوا لا حقا تغيير في الاستراتيجية. خصكم تسمعوا داك خزناجي، داك خزناجي عاود داك في يوتيوب البارح سمعتو، هذاك خزناجي سمعتو البارح، قال لهم لا راه الخطة، والله العظيم صاحبي راه. وكيسمعوه الناس وكيثيقوا فيه، حتى هو عنده الناس ديالو. خزناجي يا صاحبي، فيلسوف. ما علينا، نرجعوا ابن عمي. والله شوف، بلاتي بلاتي، شكون انا معايا؟ قال لي سليمان. شكون؟ خير رشيد، الله ينعل. شوف اخي رشيد، الله ينعل اللي يخسر لك خاطرك. خاي مورو سميتو، خاي عمر، ها معاكم بلاد عمي معاكم. الله ينعل اللي يخسر لكم خاطركم ابن عمي. يا ترى يا حبيبي يا ترى إيه انت فين يا حبيبي يا قبل ابن عمي، قبل نشوفوا المترشحين. لا يهم من تكون. دابا قولوا لي الله يرحم لكم الوالدين، واش كاينه شي دولة تحترم نفسها؟ واش كاين شي نظام يحترم نفسه؟ الصوت اجي انت، اجي اجي مور الصوت، اجي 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 bloque bloque. واش كاين شي نظام كيحترم نفسه كيدير هاد المهازل في حق المؤسسة ديال الرئاسة وكيقول لك حنا عندنا دولة عندنا رئيس؟ واش الرئاسة راه مؤسسة يجب ان تحترم؟ واش نتوما كتخليو هاد، ماشي كتخليو هاد النظام العسكري الجزائري يدفع هؤلاء للترشح من اجل يعني اهانه مؤسسة الرئاسة؟ شوف شكون كيترشح. المهنة ممثل كوميدي، جيت اليوم باش نترشح لرئاسة الجمهورية. السيد سعيد عمامره، فنان جزائري وكاتب وصحفي ورئيس الامن الدولي. لا تهم رئيس الامن الدولي. الهندام ولا المظهر، لا يهم المستوى التعليمي ولا المكانة الاجتماعية. حبيبي عندي والو زر وانا ما قريتش، ما نكذبش عليك كافية. يكفيك فقط بطاقة التعريف الوطنية وطلب مكتوب باليد حتى تتحصل على استمارة التوقيعات من أجل الترشح لرئاسة الجزائر. الناس وقعوا لهم. العنوان تاعو لنبني الجزائر معنا. أنا مترشح ثقيل بإذن الرحمن الرحيم. 30 سياسة، 30 سنة سياسة في الظل. وما يجيش نرشح روحي. أنا باش نركب الرحمن depuis 98 من سنة 1992. أشخاص قادهم خيالهم الواسع وأحلام اليقظة إلى مقر وزارة الداخلية. هنا يودعون شخصيتهم القديمة ليدخلوا في تقمص دور شخصية الرئيس، رئيس الجمهورية. الرئيس. حبيت مثلا الام اللي ماكثه في البيت، بما انها تربي الاطفال على الاقل يديروا لها مليون في الشهر، تقعد تربي ولادها على ان شاء الله وربي، ان شاء الله ان شاء الله. مش كيما الناس، نخدم البلاد ونسقم الى كتب الله. تصيب راح يفوت عليا انت راك نيه. شخصيات خرجت عن المألوف وحولت مبنى الدكتور سعدان إلى مسرح أين تفنن كل واحد منهم في صناعة الحدث على طريقته الخاصة. نابليون كي كان رئيس، كيفاش كان نابليون؟ كان petit homme، وانا اني هو راني طويل عليه شوية. ما راكش البطاطا انا. الرئيس ياكل بطاطا. ايه هذا هو. steak direct. علاش؟ يا الدراهم، كاين الدراهم سبحان الله. ما نعتمدش على الجيل تاع التسعينات. انا جيل التسعينات انا سميته jetable. انا باتوا في التيتوارات وخاصني نديرو، وكان بالجانب بات برا. والشعب الامريكي يطالب بانني ان اكون رئيسا عليهم، ولكن ان اتمنى ان اكون رئيسا على بلادي، بلاد الشهداء والابرار. قليلة ويسدل الستار عنه. تجي انت تقول لي يا ودي راه كذا وكذا وكذا، واش كاين شي اهانه اكثر؟ واش كاين شي اهانه؟ واش كاين شي اهانه لمؤسسة الرئاسة اكثر من هذا الشيء؟ تقول لي راه نظام وحنا وكذا وكذا. ما علينا، هذه دابا غير استراحة كنضحكوا. هذه اهانه داخلية هذه، معليش. الجيش باغي يهين الدولة العميقة، باغي تهين مؤسسة الرئاسة، باغي تبين بان مؤسسة الرئاسة يعني والو. داكشي راه شوشع هاد العام غيترشح مع تبون. استناو استناو، عقلوا على هضرتي. شوشع غيمشي يدبر التوقيعات وغيترشح ضد تبون، هو وابراهيم زكروت وفريد العالمية، فهمنا، وكارولين وريبيكا. فين كنا؟ كنا في الاهانة نتاع سميتو. ونص. See when you close your eyes. Baby, اكبر. بذكر موضوع دخل المواطن. جاني message يقول لي السلام عليكم خالتي. بن سلمان يصفع النظام الجزائري. بنزين، يتكرر السؤال، احنا دولة غنيه، كيف يرتفع عندنا البنزين؟ دابا زهره. وش حسب زاد كمل، انا صحابي غير انا اللي راني حاط عليهم ساعه، حتى بن زهره، داك شوقي بن زهره فضح زعت كلشي. هذاك الفيديو طيروه اخوتي، ما بقاش. وذا الانفاق الراسمالي. جاني message يقول لي على السلام. ساعد. غنية نص وداخل الانفاق الراسمالي صندوق. طويل هذا الفيديو، طويل هذا، خصنا فيديو قصير. اكبر. بذكر موضوع دخل المواطن، في سؤال يتكرر، كل ما ارتفع النفط ترتفع اسعار الطاقة وخاصة البنزين، يتكرر السؤال، احنا دولة غنيه، كيف يرتفع عندنا البنزين؟ وش حسب الدولة غنية؟ دولة نفطية يعني. بس دولة نفطية، مين دولة غنية؟ الجزائر دولة نفطية، العراق دولة نفطية، هل هي دول غنية؟ طبعا الدولة الغنية تقارن بمقدراتك ومداخيلك الاقتصادية. الجزائر الاحتياطي ديالها 4.5 مليار، ما عرفتش ديال الشيء ديال السعوديه، الاحتياطي ديالها 8، 4.5 و8، ما كاينش فرق بزاف. الجزائر رقم 5 في الاحتياطي ديال العربي، رقم 5 الاحتياطي نتاع الجزائر، 5 الاحتياطي ديال هذا الشيء ديالك. الفلوس ديالو فين كيمشيو؟ كيمشيو عند السي ماكرون. ما علينا ما علينا، انا اللي ما كيهمنيش انا عنده ولا ما عندوش، انا اللي خطير في الامر اللي خصكم تركزوا عليه وتنتبهوا له هو ان ولي العهد نتاع دولة يتجرأ على اهانه دولة اخرى. ما عمرها وقعت هذه القضية هذه، فهمت؟ الا اذا كان يستعلي عليها، يستعلي يعني يهينها مع سبق الاصرار والترصد، يعني باغي ال message يوصل، فهمت؟ باش تعرفوا بان هذا الشيء راه مقصود، يعني كيقول لهم ردوها ان استطعتم، يعني الا فيكم شي راجل ينوض يقول لا، لماذا هذه الاهانة؟ ماشي مسالة فقر ولا الفقر، راه كما قلنا الفقر راه ماشي عيب، زعما حنا مشينا تنمرنا على الفقر ديال الصومال ولا الفقر ديال الموزمبيق ولا ديال موريتانيا ولا ديال النيجر، لا، وحتى ديالنا حنا كمغاربه، حتى حنا المغاربة راه ماشي دولة غنية، ولكن علاش؟ لان حنا ما كنتشكروش، ما كنقولوش حنا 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 ماشي اقوى دولة في المنطقة، حنا ماشي الصين تاع افريقيا، حنا ماشي اللي صدرنا الديمقراطية، حنا ماشي اقوى منظومة صحية، حنا ماشي ما عرفتش داك الشيء وكذا وكذا والوش التخربيق وكذا. في التيك توك يقدر يقولها ياسير ولا سعيدة برنوس ولا يقولها الراي المغربي ولا شي اخوان كيطلعوا في ال guest، ولكن ما عمر قالها الملك ديالنا، ما عمر قالها رئيس الوزراء ديالنا، رئيس الحكومة، ما عمر قالوها الوزراء نتاعنا. ها الفرق بيننا وبينكم. ولكن داك الاهانة خايبة، خايبة صعيبة والله العظيم، صعيبة بالله، صعيبة، الصدمة قوية نيشانها لاله مرمر، صعيب صعيب. المهم نرجعوا ابن عمي عند القجع، لان ما نركزوش على الاهانة ديال الاخرين، نشوفوا حتى الاهانة اللي دارها ولد بلادنا للجزائر. اهانه ما كانش، بهدلهم القجع، مرغ بالسمعه ديال الجزائر السياسية. راه الامر سياسي في الجزائر، ماشي رياضة ولا فاف ولا اتحاد كره قدم. عندك ويتسحب لكم راه القجع غلب عمارة، ولا غلب هذاك زفيزف، ولا غلب زطشي. لا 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 لا، القجع غلب الجزائر كاملة، والخطا نتاعهم هما اللي سماو القجع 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 القجع، هما اللي رفعوا من القيمة نتاع القجع في الاعلام نتاعهم. واش كنقول لكم، راه كياضر، راه حمير، بغال بغال ياكلون الكفتان تاع الحمير والجزر، ياكلون الجزر، ياكلون الطاكوس بالجزر. واش انت اعلام كتضل تتكلم على القجع يوميا لمدة 5 شهور في الحياة، في الشروق، في النهار، في البلاد، كيتكلموا على القجع يوميا في les plateaux تاع الرياضة ديالهم، وكيقولوا بان القجع النافذ، القجع المتنفذ، القجع الراشي، القجع لا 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 اش كيتسمى، الكولسه، القجع. الشعب الجزائري ملي كيسمع هذا الهضرة شنو كيقول عقله؟ وكيقول هذا القجع هذا خطير صاحبي. لانه شنو كيترسخ في الذهن تاع الشعب الجزائري؟ يترسخ في ذهنه ان هذا القجع رجل وبطل. وسول اي واحد من الشعب الجزائري العادي غيقول لك القجع بطل. علاش؟ لانه كيخدم المصالح نتاع بلادو. وملي غيقارنوا مع واحد الحمار عندهم غيقولوا حنا عندنا الحمير، ما عندناش سياسيين، ما عندناش مسيرين. علاش؟ لاننا كنتبهدلوا، لاننا تبهدلنا في 25 وغنتبهدلوا في 27 وغنتبهدلوا في 29. اذا خرج حفيظ الدراجي البارح قال لك اسيدي بان صادي غادي يسحب. هاد الاخبار هذه كيجيبها حصريا حفيظ الدراجي، رغم انها ما كايناش عند يعني تما في الصحافة الجزائرية، باش كيعطيو لحفيظ الدراجي داك القيمة ديال حفيظ الدراجي كيجيب الحصريات. شنو الحصريات كتجيب؟ كاع الاخبار اللي جبتي بخصوص داكشي الجزائر كلها كوارث في كوارث، كلها تثبت على ان القجع قجعكم، قرجعكم ابن عمي، قرجعكم. 25 غيديها المغرب، 27 غديها السنغال، و29 غديها البنين ونيجيريا. البنين يا جدك، البنين، البنين يا جدك، البنين بعد صدمة الحبشة، البنين. عندي ما ندير لك، الشيء اللي عطا الله. أنا كنعيا نفيقكم، نقول لكم أودي أنت مسلم. دابا الإسلام، اش جاب الإسلام كرة القدم؟ اش جاب الإسلام لواحد التنافس بخصوص وضعية اعتبارية تاع دولة معينة في إطار الدبلوماسية الرياضية وكرة القدم، التأهيل الاقتصادي والرياضي نتاع الدولة؟ اش جاب الإسلام إلى هذا؟ جاوبني دابا انتم علاش دايرين بحال هادو اللي كيترشحوا للرئاسة؟ علاش؟ الا كنتو غادي تطلعوا معايا في الكيستو ديروا معايا المهوده ديال هادو اللي ترشحوا للرئاسة، راه ما لا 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 انت فتان. 6 شهور والاعلام ديالكم كيتكلم على القجع وحنا ساكتين. 6 شهور كيقولوا القجع مكولس، القجع نافذ، القجع كيعطي الرشوة، القجع كيدير هادي، الفساد في الكاف والسبب هو القجع، القجع الفاسد. 6 شهور فين كنتو بني كلبون؟ فين كنتو يا بني كلبون يا الذباب نتاع عبله؟ فين كنتو ما تطلعوش في اللايفات وتقولوا لهم ودي حشومه وعيب وعار؟ كنتو ساكتين. ودابا ملي تكلم سعيدة برنوس فتان، انا فتان. يلا كل الطاكوس، ضرب الطاكوس مع الجزر، عض في الجزر في خزويه. تحياتي شتيوه، مرحبا بك بنت عمي. عض في الجزر، كل في الجزر. وكي تعجبوني انا كيجيو لكم الاخلاق وكيبان لكم الاسلام وكتبان لكم الفتنة بين الشعوب ملي كتكونوا محكوكين. ملي كتكونوا محكوكين. علاش مثلا ما تمشيوش عند هذوك اللي حالين اللايفات ويتهجموا على المغاربة والمغربيات؟ علاش ما تمشيوش عند هذوك اللي حالين دابا على الاقل دابا واحد 6 7 ديال اللايفات كلها كيسبوا في المغرب والمغاربة، كيسبوا. انا ما كنسبش. علاش ما تطلعوش عندهم وتقول لهم انتم فتانه، انتم كديروا الفتنة؟ علاش ما تطلعوش وتقولوا لهم ودي حشومه؟ جاي عند سعيدة برنوس، بانت لك تمسلميت مع سعيدة برنوس ما يزال يحترم كل الاخلاق نتاع الاسلام. انا لم اتجرأ من اسلامي ومن اخلاقي، كل ما اقوم به في جرأتي هو الرد على ما يكتب وما يقال. صافي؟ السلام عليكم. برنوس، عليكم السلام خويا برنوس. والحبيب. بخير، كي داير؟ انت مغربي ياك؟ انا طلعت نقول مغربي اخويا ابرنوس، مغربي. زين. انا طلعت نقول لك اخويا ابرنوس، هاد الناس هادو ملي كتقصح معاهم وكتعطيهم القصح راه تيبقاو يقولوا يديروا داك التقيه ديال اننا راك انت فتان وانت كذا وانت هادي. بالنسبة لهم من كيشوفوا راسهم صافي ما عندهم ما يديروا. هذاك الشيء علاش راك انت تجاوبهم بطريقة لبقه، كما قلتي لهم يمشيو يشوفوا اللايفات ديال الجزائر، ديال الجزائريين كيفاش دايرين السب والشتم والقذف والتطياح، داكشي غريب وعجيب ديالهم. اما نحن المغاربة ومن بينهم انت سي ابرنوسي كنحترموك وكنعزوك، تبارك الله عليك، ما شاء الله عليك، الله يكمل عليك بالخير. تبارك الله، يعني كتهضر معاهم بالطنز، مصاب يكونوا كيفهموا الطنز، كتطنز عليهم وهما محال واش يفهموك. اخي ابرنوس خصك تجي تبسط لهم الامور شي شويه، الله يرحم الوالدين سي ابرنوس. وانا راني طبيب الامراض العقليه، راني هنا معاك، غير الا مشاو صعر شي واحد، راك انا عارفهم صعروا، الا مشى صعر شي واحد ابرنوس انا معاك، دقلو الشوكه. مرحبا، شكرا بزاف، الله يحفظك. بارك الله خليك معايا، الا بان شي مسعور، الا بان شي مسعور طلب ركيست صافي. انا معاك اخويا، انا معاك كنكبس شي واحد. لا انا معاك، الا كان شي واحد صعر بزاف انا معاك. الشوكة راه واجده، راه ال piqûre واجده فيها كلشي. صافي يلاه دير ال mute. يلا يلا انا ندير ال mute. تحفة عاود هذا السيد هذا، منين جاني هاد خونا؟ الله يناد المغاربة الى عالم بالله، ماني مشكلة. خاي دي زيد باور، خاي دي زيد باور فين هو؟ تبلوكا هادشي. خاي دي زيد باور، اعتذر اخويا ما غاديش نقبلك تهضر معايا لاني ما بغيتش نتحشم معاك، اعتذر جدا. انت راجل زين، راجل محترم، راجل نقي، كتعرف اش كدير، كتعرف اش كتقول، وغتدخل معايا في شي نقاش وما بغيتش ندخل في ذاك النقاش لان الامر فعلا ما يصلحش. هاد نضربوا له الشوكة ما يصلحش. لا لا، راجل زين، راجل زين. لا صافي، لا يصلح ماشي مشكل، حتى يطلع شي واحد اللي يصلح انا معاه. انا مسخوط، donc ما غاديش نقبل ال guest ديالك اخي ديزيد باور حتى شي مرة اخرى. دابا راني في حرب باش نجيك من الاخر، لان الهجومات اللي وقعت اخي ديزيد ما يمكنش نكون فيها انسان ديال غادي، فهمت؟ راني واجد، غادي نمرمد بنادم، غادي نمرمد بنادم صافي. وقع مشكل في واش ال signal ولا كيفاش؟ السلام عليكم. ما تكبسش طبيب الامراض، طبيب الامراض ما تكبسش، راه الا كبستي غادي يوقع كيف signal. لا ما كنكبسش ابرنوس، انا صاقر، انا دابا انا معاك، راني جالس في الكرسي كنتظر، ما كنكبس، ما كندير حتى حركة. السلام عليكم. السلام سي بن صلحور، مرحبا خويا. الله يسلمك، امشليت. كيحفظ ربي ياكم، الحمد لله، الله يحفظك. خلعتني يا سي ابرنوس، على بالك؟ علاش؟ والله نقول لك، انا نقول لك الصراحة، انا ماشي موالف نطلع عند الناس اللي يسبوا، وانا ضد الناس اللي تسب، ضد الناس اللي تشتم. درنا حنا مبادرة، بعض الاخوة الجزائريين درنا اللايفات، درنا النداء للجزائريين والمغاربة باللي نحبسوا هذا السب والشتم. بصح راينا انه عندكم مشكلة. ما هي المشكلة؟ انه في المغرب عندكم صهاينة يتكلموا العربية مثلي مثلك، هذوك ما حبوش يحبسوا وداو معاهم. ها واحد الصهيوني، ها واحد الصهيوني، ها هو. شكون هذا؟ هذا سميتو مصطفى بونيف، هذا فخر الجزائر هذا. ها انت شوف، قرا لي المنشور. راه بالعكس، اقرا لي. اعترف هذا فخر الجزائر هذا، واسمع اسمع اسمع، فخر الجزائر طبيب الامراض، وجد راسك. لا قرا لي، راه بالعكس. نقرا لك. قال لك سيدي: اعترف انا بكامل قوى الجسدية والنفسية والعقلية ودون اكراه او ضغط بان الطاكوس تراث مغربي مراكشي اصيل. مزيان، ها هو كينشر داك الشيء نتاع ديك القضية الطاكوس. شوف، انا بغيت نقشي. لا، بلاتي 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 بلاتي. ها هو داير الصورة ديال الملك وكيسب في الملك حداه. هذه فوقاش؟ هذه البارح، بالامس. الملك سي سعيد. ها هو. c'est un personnage public. خي طبيب الامراض، الكلمة لك خي طبيب الامراض، تفضل. خليني نكمل سعيد، مازال ما كملتش. لا لا، ما تكملش ما تكملش، تفضل اخي الامراض. لا، اذا كان طلع عليه وما تعطينيش الكلمه. خويا الجزائري، خويا الجزائري، دوز اخويا. مع سعيد، انا ما بغيتش. دوز البايص، الله يعطيك. لا، دوز البايص، دوز البايص، دوز البايص، دوز البايص، الله يرحم الوالدين، دوز بايص موجي. يلا وجدي وجدي البنت، وجدي وجدي البايص، وجدي، دوز اخويا. دوز. السيد هانكم في بلادكم وحنا اللي دافعنا على بلاد المغرب، ماشي نتوما. لا لا، هذا وقيلا غنجيبوا له، نقلبوا له الطابليه، هذا وقيلا سي برنس. خدم شغلك، خدم شغلك. t'es un comédien، t'es un comédien زعما. لا لا، هذا القضية ديالو صعيبه. ال niveau تاعك السعيد. خدم شغلك السي الطبيب، خدم شغلك، راه المدير كيعطيك الامر، خدم شغلك، تفضل. البنت. خدم شغلك. دوزي دوزي. سمعتني؟ انت ما عندكش niveau سعيد، ال niveau تاعك راح. ما بغيتش نسمع انا الهضره، ما بغيتش نسمع انا. عطينا، خدم شغلك، الله يعمل، سكت عليا السيد. صافي. سكتوا علينا. ها الشوكه، ها الشوكه. لا، الا كان نسكت، شوف. واجدة واجده. والله ما يشرفني نكون معاك. يا ودي الله يهديك المنصه، زيد لهاد الجي، صافي، الله يعاون. يلا، ضربات له البنت الشوكه، صافي، راه تكالما دابا، راه دابا غتدخلي، دخلي لداخل. ها واحد السي ابرنوس، ها واحد، زيد. دابا نشرح لكم علاش باش الاخوان ما يتسحبوش راه اتطاول على احد ما. علاش دوزتو عند الطبيب ديال الامراض العقليه؟ لان السيد دخل قال لك انتم عندكم الصهاينة وعندكم كذا. اذا ها واحد الهجوم مباشر على المغرب والمغاربة بدون يعني احترام لتمغربيت ولا هو كيتكلم على لا للفتنة ولا كذا. اش داك تجبد انت الصهاينة؟ مادام كتقول بان الصهاينة المغرب كذا، انا وريت له واحد الصهيوني ودوزتو، دخلتو عند الطبيب يخدم شغل. يعني باش ما يقولش راه زعما ما بغيناش نناقشوا معاه. ما عندي ما نناقش مع واحد كيقول لي الصهاينة ما الصهاينه، صافي. ابرنوس كنخاف يعمرنا البياصات، البياصات عندنا محدودين، ما عندناش بزاف. غير حاول السي ابرنوس دوز لي الحالة ديالو بسيطه، دوزو السي ابرنوس على حسابي، الله يرحم الوالد، هذا طلب مني. للحالة ديالو شي شوية دايزه، دوزها. حتى واحد ما بغى يطلع والو. الشوكه، يلا خافوا من الشوكة وقيلا ابرز. ما خصكش يفرملي معاك، ما خصكش يفرملي معاك، خصك يفرملي. لا لا، عندي كاينين جوج، لا لا، عندي جوج معايا، جوج ديال الفرمليات عندي الكافي. خصني شي فرملين رجال يكونوا صحاح. عندي البنات، يجي شي حاله صعيبة خصنا اللي يشد، اللي يكون صحيح يقبط باش ندقوا الشوكه. صافي، OK. انت اللي يا الطبيب، انت اللي لازم لك دواء، وهذا ابرنوس انتم لازم لكم دواء، انتم اللي مرض عقليين يا المنافقين يا الكذابين يا اللي ما تعرفوش تقولوا حتى الكلمات. ما تخسرش الهضره، ما تخسرش الهضره، ما تخسرش الهضره، ما تخسرش الهضره، تخسروا الهضره. لا. انت تخسر الهضره، انت تسامح في ابرنوس. دائما دائما تهضر على المغرب وتضحك هذيك الضحكه، تقول ضحكه الشيطانيه، تهضر على سيادك الجزائريين، اعوذ بالله من وجهك. انتم 75 وانتم البوليساريو وضربوا في المغاربه، معليش حنا الضحكة وفقسناكم، انتم كلاشينكوف والسلاح وتمشيو لاوكرانيا وتجيبوا القرطاس. طبيب سيدي، ما خدمش شغلك، يلا خدم شغلك. لا لا، دوزي لهاد الجهه، لا لا شريفه، شريفه، دوزي لهاد الجهه. البنات، اجي يا البنات، اللي يهضر على الصهيوني، شوية زيدوا la dose، زيدوا la dose، لانه اخذ بيوتكم واخذ اعراضكم واخذ بناتكم، اخذ كل شيء، كل شيء اخذه، اخذ منكم اعراضكم واموالكم وبيوتكم. نصوب لك شغل. كل شيء اخذوا منكم، وانت دير طبيب، انت طبيب، انت يا روح داوي روحك، روح يا اختي، داوي روحك. انا طبيب. داوي روحك طبيب. هذه الحالة ديال صعروصه. هادشي ماشي موجودة في بلدك. شوف لي البنات يسكتوا يسكتوا. قلب هذاك اللي سميتها، يلا. قلبوا لها الطابليه، قلبوا لها الطابليه، صافي يلا طاحت، صافي صافي، ضربوها لا صافي مشات. ها جوج سي ابرنوس، صافي الحالة ديالهم ولات صعيبة، صعاب سي ابرنوس. انا والله الا النهار وقيلا غنحبل انا معاهم، صعيب هادشي والله حتى صعيب. منين جيتيني انت؟ منين جيتيني؟ البنات هاد خونا هذا ما عرف منين يبان كاع والله. لطيفة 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 لطيفة. السلام عليكم. السلام mon chef، لاباس عليك؟ خويا تاعي تبارك الله عليك، كيف داير؟ ça va؟ شوية son excellence. كيوصلوك التقارير على الخدمة ديالنا سيدي ياك؟ لا خويا، انا ما رانيش فرحانة تاعي، هاد الخدمة هادي ماشي زوينة صاحبي. ويلي. السيد اصاحبي الطبيب هذا غير دخله غير ليبرا. لا صاحبي، كاين شي وحدين خصهم واحد le suivi، خصهم واحد التعليم خاص، فهمتني؟ خص واحد un suivi psychologique psychiatrique، فهمتني؟ نجاوبوا السي ابرنوس، نجاوبوا. لا لا، احترم احترم لي، احترم احترم لي رشيا. احتراماتي احتراماتي احتراماتي. راه هذا son excellence، هذا سميتو son excellence. شوف السمية مكتوبة تما، شوف excellence، شتيها؟ احتراماتي mon excellence. هذا راه منو الوزير، هذا راه منو الوزير الصحة direct. الله يحفظك اخويا تاعي. مرحبا السيد المدير العام، شنو نقدروا نديروا في هاد شنو هي النصائح ديالكم والتوجيهات ديالكم؟ قلت لكم اسيدي هذاك السبيطار هذاك قسموه لي على جوج ولا على ثلاثة. هذاك يخصو suivi psychologique ديروه بوحدو، هذاك يخصو الدواء ديروه بوحدو، وهذاك خصو الإبرة ديروه بوحدو. دابا المشكلة السيد المدير العام، عندي واحد جوج اللي غيشدوا دوك الاجنحة ما جاوش، الراي المغربي مازال ما جاش، وياسر مول سميتو حتى هو راه مشغول. واش هادشي ماشي خدمة السي سعيد، ما كتحملش المسؤولية ديالك، ما عادش نكونوا مزيانين الله يحفظك. اذا غادي نشوف كيفاش ندير نعمر بعدا مؤقتا. غادي نشوف. استنى السيد المدير العام، ما تقطعش السيد المدير العام. غادي نصيفط اللجنة، باينة غادي نصيفط اللجنة. هي جات، لا بلاش اللجنة، بلاش. هي جات الرئيسة ديال المصلحة المتخصصة بالعلاج البسيكولوجي. انا معك، انا السي سعيد خليني معك لدوك القردات اللي كيطلعوا ما كيحشموش، انا وجهي بحال وجههم. خليك انت مع الرجال، خلي الرجال مع الرجال، انا خليني لدوك القردات، انا في الاستماع. هذوك اللي خصهم اللي يحيد لي من حوايجي ويوري لهم اللباس التحتاني، خليني انا ليهم، انت خليك مع الرجال. اش بلاني الله اليوم لطيفة لطيفة. مرحبا شتو سيد المدير العام، خليك معايا. لا ما غاديش تعطل، لا ما غاديش تعطل، لا. السيد المدير صافي راه لقينا اللي غادي، لقينا صافي. السيد المدير العام، الا كاين شي توجيهات اخرى وتقدر تفضل ترتاح مع راسك، وان شاء الله تتبع معنا الملف عن بعد. تفضل اخر التوجيهات son excellence. خويا سعيد، انا كنت مكلف بالراجل ديالهم، عنده واحد المشكل كبير جدا وخصني الوقت ليه، فهمتني؟ خصني واحد الوقت كبير ليه. حتى جا لي التليفون قال لك السيد المسؤول سعيد برنوس هذاك السبيطار ما خدامش مزيان. انا ندخل في ال live وهذاك الشيء ما عجبنيش، وكنت غادي نطلع باش نعطيه ولا نصيفطو للجنة باش هذاك الشيء صاحبي خدموا معنا، كونوا رجال. صافي كون هاني السيد الرئيس، صافي السيد المدير العام كون هاني. نعدك بان التقارير غادي توصل كل نصف ساعة، وان شاء الله يكون خير. صافي نتسنى ال rapport ديالك اخويا ثاني. صافي كون هاني السيد son excellence. شكرا شكرا، تحياتي son excellence. عندك هذاك ال message privé خير ضروري. شكرا son excellence، شكرا شكرا شكرا. هو السي احمد édition راه كاين معنا، هو اللي غادي يفك لنا المشكل ديال الجناح الاخر. بارك الله تفضل. السي المدير العام بارك الله معك. الشوكة شخصيا، معك الشوكة شخصيا. الشوكة. مرحبا سي، مرحبا سي احمد. الشوكة ديال اش السي احمد؟ الشوكة كنديروا راغيله مساكن فاش كيكون عندهم واحد، فاش كتكون عندهم هذيك المتلازمه ديال ستوكهولم كيف ما كتعرف السي سعيد، كندقوا لهم.